دروك رانا في معسكر. انا سكنت في بلعباس زمان les années 70، كنت في سيدي بلعباس، نعرف الغرب c'est le plat. على بالكم في تيزي وزو الفوق كان جبل جرجوره، خيرتكم واحد الغنية شابه على جبل جرجوره، نعيطوا لها غناء جرجوره، راهي في خاطركم وفرحوا بها، واللي يحب يشطح مرحبا به، il faut se défouler. ايا هاي لكم. شنو تا يفرح هاوية ترتي مرام لغنا نغاسسنا من روح هل دياستي بورام هاي ذرار انشرشار اغنغني بين صوتي ويدي كان القرون يسقر اي كياك الشاني. شرشر انا في صوتك ويدي كان تقرون يسكر اي يا يا الشديد. مالا راكم مع بوجي World Music، موسيقى عالميه. نروحوا لواحد الغنيه، رانا احرار اليوم، راكم تشوفوا بلي on est libre، رانا احرار، رانا يعني dans la liberté، في الحر والسلم. هذا la liberté هذه، الحرية هذه، كانت واحد الغنية دارها واحد الفرنسي بوريس فيون في سنة 52 وضد الحرب تاع الجزائر مع فرنسا. وهذه الغنية راح نديرها لكم باش نهديوها للشعب الجزائري والثورة تاعنا و la liberté تاعنا، الحرية تاعنا، والناس معسكر كلهم كاع. هاي في خاطركم، يعيطوا لها المزرطي. يا الرئيس يا سيدي نكتب لك بريدي، تقرا وتفهمني، تعطيتني وقتي او بعد البريدي، يا نمشي عالسكري والقرة تقابلني، راني في حالتي. يا سيدي ما حبيت نديرها، ماني فوق الارض نقتل بني ادم. يا الرئيس يا سيدي لو تعطوني بزرتي، راني خدت ياري انا نزرتي. مات وخوتي انا بكيت ولادي، يما في قبرها هي معنا بنها، البومبة ما في راسها والدود ياكلها. سرقولي صوري، داولي عمري، داولي مرتي، غدوان نوض بكري نغلق ابوابي، ماتت سنواتي نمشي في طريقي. في طرقان العالم انا بغي السلام، ونقول للناس الرفض ما تموتوش، قوتلكم ما تروحوش للحرب ما تمشوش، قوتلكم ما تموتوش، تحبوا تسيلوا دمنا دمكم انتوما، يا الرئيس يسندنا السبقوا قدامنا.